مار الياس الحي. أثناء هروبه من اضطهاد الملك آخاب الحاكم، التجأ إلى جنوب الشرقي بلدة معرة صيدنايا على السفوح الشرقية الشديدة الانحدار لجبال القلمون، وجلس في تجويف محفور في صخور الجبال، وكان يمضي كل أوقاته بالصلاة والتأمل والأمانة، شاكرا ربه وتكفيرا عن خطايا الشعب. فكانت الغربان تأتيه بخبز ولحم كما أمرها الله. وعندما جاء اليوم الذي حوصر فيه من قبل جنود آخاب ملك إسرائيل، انفتحت له فجوة من قمة الجبل إلى قاع الوادي فهرب منها. بني الدير بهذا المكان المقدس. ولقد كان الملك آخاب يريد قتل القديس إيليا، لأنه كان يدعو الشعب بإسرائيل إلى العودة لعبادة الله، لأن الملك آخاب بعد زواجه من إيزابيل بنت رئيس كهنة بعل التي ساقت زوجها الملك وشعب إسرائيل إلى عبادة البعل بعد أن هدموا مذبح الرب. عندما دخل إيليا إلى الملك الذي يعبد البعل قال له: حي الرب إله إسرائيل الذي أنا واقف أمامه، إنه لا يكون في هذه السنين ندى ولا مطر إلا عند قولي. فأطاعت السماء قول النبي وانحبس المطر فجاع الناس وماتت البهائم وصار ضيق شديد. أمر الرب إيليا أن يمضي ويتجه نحو المشرق ويختبئ عند نهر كريت ويشرب من مياهه ويقتاط مما تحضره له الغربان، لأن الله أمرها أن تكون عونا لإيليا. وما لبث أن جف النهر بعد زمن، لأنه لم يهطل مطر على الأرض. ثم خاطب الرب إيليا وقال له: قم وتوجه إلى صرفة وامكث هناك، فقد أمرت أرملة هناك وستتكفل بإعالتك. ذهب القديس إيليا إلى صرفة، وهناك شاهد امرأة تجمع حطبا، فقال لها: هاتي لي بعض الماء في إناء لأشرب. وفيما هي ذاهبة لتحضره ناداها ثانية وقال لها: هاتي لي كسرة خبز معك. فأجابته: حي هو الرب إلهك، إنه ليس لدي كعكة، إنما حفنة دقيق في الجرة وقليل من الزيت في قارورة. وها أنا أجمع بعض العيدان الحطب لآخذها معي وأعد لي ولابني طعما نأكله ثم نموت. يا لا تخافي، امضي واصنعي كما قلت لك، لأن الرب يقول: إن جرة الدقيق لن تفرغ وقارورة الزيت لن تنقص إلى اليوم الذي يرسل فيه الرب مطرا على وجه الأرض. ونفذت كلام إيليا، فتوافر لها طعام لتأكل هي وابنها وإيليا لمدة طويلة، فجرة الدقيق لم تفرغ وقارورة الزيت لم تنقص، تماما كما قال الرب على لسان إيليا. وحدث بعد زمن أن ابن الأرملة صاحبة البيت اشتد عليه المرض ومات. فقالت الأرملة لإيليا: هل جئت إلي لتذكرني بإثمي وتميت لي ابني؟ فقال لها: أعطني ابنك. وأخذه منها وصعد به إلى العلية التي كان مقيما فيها. ثم تمدد إيليا على جثة الولد 3 مرات وابتهل إلى الرب: يا رب، يا رب إلهي، أرجع نفس هذا الولد إليه. استجاب الرب دعاء إيليا ورجعت نفس الولد إليه فعاش. قالت المرأة لإيليا: الآن علمت أنك رجل الله وينطق على لسانك بالحق. وهذا الصبي هو النبي يونان الذي خرج من بطن الحوت. وفي السنة 3 من الجفاف قابل النبي إيليا عبديا وكيل آخاب ملك إسرائيل، وكان عبديا مؤمنا بالله واتفق معه على مقابلة الملك. وطلب إيليا من الملك
أن يجمع الشعب إلى جبل كارمل، وأن يحضر معه أنبياء البعل وعشتروت ليرى أيهما يرسل نارا تلتهم المحرقة، الرب أم بعل. فصلى أنبياء البعل، ولكن لم يكن مجيبا لصلاته. ولما دعا النبي إيليا الرب استجاب له، ونزلت نار من السماء التهمت المحرقة، فأقر الشعب بأن الرب هو الإله الحقيقي. وبناء على أمر النبي إيليا قتل أنبياء البعل، وعندئذ أعلن النبي إيليا بأن المطر سوف ينزل. ولما توعدت إيزابيل بقتل النبي لأنه قتل أنبياء البعل، فهرب النبي إلى الجنوب إلى جبل حوريب الذي يدعى أيضا جبل سيناء. غضب الملك من إيليا وأرسل ضابطا مع 50 رجلا ليقبضوا عليه، ولكن النبي صلى فأتت نار من السماء والتهمته. تنبأ النبي إيليا بالموت الشنيع لآخاب وزوجته إيزابيل، وكذلك القضاء التام على ذريتهما. ثم بعث الله النبي إيليا ليضع ياهو ملكا على إسرائيل وحزائيل ملكا على آرام. وفي نهاية أيام إيليا النبي ذهب إلى الأردن مع إليشع تلميذه، وضرب إيليا الأردن بردائه فانشق الماء، وسار النبيان على اليابسة. ثم جاءت مركبة نارية وحملت إيليا إلى السماء، وترك النبي إيليا رداءه لإليشع، لذا سمي مار الياس الحي.